وزارة التربية. وزارة التربية. وزارة التربية. Ministry of Education. وزارة الصحة. وزارة الصحة. وزارة الصحة. Ministry of Health. وزارة الطاقة. وزارة الطاقة. وزارة الطاقة. Ministry of Energy. وزارة البيئة. وزارة البيئة. وزارة البيئة. Ministry of Environment. وزارة العمل. وزارة العمل. وزارة العمل. Ministry of Labor. وزارة النقل. وزارة النقل. وزارة النقل. Ministry of Transportation. وزارة الزراعة. وزارة الزراعة. وزارة الزراعة. Ministry of Agriculture.